عليكم ورحمة الله، سعيدة بلقائكم مجددا. مرحبا بكم في فيديو جديد. غبرت عليكم يا المشاهدين شحال هذا، صراحة ما بنتش، ولكن هذه الفرحة خلاتني نرجع لكم من جديد ولو فيديو. يعني بغيت غير نبارك لاختي حفصة والزوج ديالها وعائلة محبوبة كاملين، من كبيرهم لصغيرهم، والناس اللي كيحبوا محبوبة واللي كيدعموا محبوبة وعزيزة عليهم هذه القناة ديال محبوبة. انا كنقول لكم مبروك عليكم الزيادة، الله يجعل سيدي ربي تكبر ان شاء الله في العز ديالكم، وتكبر ان شاء الله تحت طاعة الرحمن يا ربي الحبيب، ويخليها لكم. صراحة والله العظيم راني متبعة معاك اختي من بداية الحمل ديالك. انا متبعة مع محبوبه صراحة من البدايات ديالها فاش يلاه بانت، ولكن متبعة معاك اختي من بداية الحمل ديالك وهذا الشيء اللي وقع لك، وصراحة بقينا مخلوعين. وبزاف ديال صحاباتي صراحة كنهضروا صراحة على قناة محبوبه وعلى هادشي اللي كتقدموه، صراحة زوين كيشرف العائلات المغربية. انا هنا كنقول لكم الله يعمل سيدي ربي يكبر لكم هاد البنيته في العز ديالكم يا ربي، وتهلاو في ام حليمة يسم على مسمى. وراني كنت تواصلت مع محبوبه تي في وجاوبتوني، شكرا لكم بزاف والله يكبرها في عزكم، والسلام عليكم.